Français. طلعوا آدم. عضة. فرش اسنانك كمان. انا رح جهز لك الفطور لما تخلصي، تمام؟ هون صبايا انا حطيت لحمة، صب الشاي كمان. هاي صبينا الشاي ورح نفطر. شاي صبينا كمان تسنيم شاي. يلا كلي، عن جد طعمته كتير. تسنيم. شفت البيت، نظفت، فتحت الشبابيك، وهلا شفت تسنيم فايقة ولا نايمة. طبعا هذا تخت ملاك هيك ظبطته، رتبت البيت. اليوم رح شارك معكم روتيني مع تسنيم بالبيت، يعني بيوم كامل. تمام. طبعا فتحت الشبابيك كلياتها، وهلا رح فيق تسنيم. تسنيم حبيبي صباح الخير، كيفك؟ صباح. يلا زبطي تختك تعالي. تمام. رح فرجيكم آدم كيف نايم. طبعا كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، إن شاء الله يعجبكم. وهلا راح أشوف تسنيم نايم اللي فايقة. طبعا أنا رتبت البيت، نظفته، رتبت البيت ونظفت، فتحت الشبابيك، وهلا نشوف تسنيم فايقة ولا نايمة. كمان هذا تخت ملاك هيك زبطته، رتبت كل البيت. اليوم راح أشارك معكم روتيني مع تسنيم بالبيت، يعني ليوم كامل. تمام. طبعا فتحت الشبابيك كلياتها، وهلا راح أفيق تسنيم. تسنيم حبيبي صباح الخير، كيفك؟ يلا قومي، يلا صباح. يلا زبطي تختك تعالي. تمام. راح فرجيكم آدم كيف نايم. شوفوا آدم كيف نايم. طبعا لسه ما زبط غرفتي. وهي تسنيم فاقت، هلا بتروح شو بتساوي؟ فرشيون. يلا لحتى نجهز الفطور وناكل مع بعض. هون أنا كمان ضب الصالون، وهون أنا ضبيت كل الصالون وكنست ومسحت كل البيت. طبعا تسنيم والولاد كانوا نايمين، ملك ومحمد بالمدرسة، وأنا هون جهزت البيت كلياته وضبيته. طلع شوف الجو كتير حلو، فاتحة كمان البلكون عشان هيك تهوى كل البيت. فرش اسنانك كمان. انا رح جهز لك الفطور لما تخلصي، تمام؟ هون صبايا انا حطيت لحمة خشنة، تمام، بدي اسلقها، وحطيت لها بصل وقرنفل، وحط رح احط لها كمان ملح بعد شوي، بس لحتى هيك تغلي فورتين، ونغير ميتها، نحط لها مي جديدة ونسلقها مزبوط. هلا رح جهز الفطور لتسنيم. اليوم روتين كامل من الصبح للمساء رح تقضوا معي. الشاي كمان على الغاز شغل عليه حتى نسوي الفطور. نيمو هي جهزت حالها تسنيم، غيرت ثيابها. شايفين شو لبستي؟ أنا حضرت لها هون الفطور. طبعا أنا سويت امبارحة فطاير، فطاير يعني حشوتهم بتجي جبنة قشر، مرتديلا وذرة. وهاي حطيت هون الشاي والكاسات. وهاي تسنيمو يا عيني princess، عيني princess تسنيم. وهاي آدم إجاكن هو ومعلقته. طبعا هلا بدي أروح أبدل له ثيابه وبضب غرفتي معكم. بحبه أنا كثير. تعي ينهزم منها من تسنيم. bye. هيك كل ما خلي شيء، ما خلي شيء بالسحرات. طبعا أنا شلتهم غيرت مكانهم، بس هلا ما لقى شيء غير المعلقة هاي. ولك آدم no. وهلا رح نفطر. صب الشاي كمان، وهي صبينا الشاي ورح نفطر. صبينا كمان تسنيم شاي. تسنيم يلا كلي، عن جد طعمتهم كتير طيبة. طبعا هاي العجينة أنا ما سويتها عيدي بصراحة، اشتريتها من الماركت البيم، بتجي جاهزة وكتير طيبة كتير كتير. يعني هيك حتى وقت ايه وقت نحطها بالفرن وهيك بتصير طبقات طبقات، بس كتير طيبة. بس مثل السمبوسة. طلعوا آدم. عضة الدومي. هلا بتبدل ثيابه وبظبطه. هلا بدنا ناكل فطور ونرجع لكم. تمام. أنا طبعا كنت بس المطبخ، يعني قلت لكم البيت كله نظفته الصبح بكير قبل ما يفوتوا الولاد بطبخ. هيك خلص الطاولة، هيك خلصناها، كنسنا الأرض كلياتها. هاي تسنيم. شوفوا آدم آدم. طبعا اللحمة قشينا وجهها الزفرة منها، وهلا عم تغلي على نار هادية كمان. وهلا رح نبدل ثياب آدم. وهاي تسنيم، ايش عم تسوي تسنيم؟ تفرجي؟ ماشي يلا رح ابدل آدم. تمام، هلا بس بنخلص وتستوي اللحمة بنطلع شوي حديقة. تمام؟ يلا تعال امسلك شعراتك، تعال. طلعوا آدم بدلت له، بس قمشت له، ما عم يفعل، واقف هون عم يتعلم المشي. وهي هيك زبطت اختي ومسحت هيك بدون ضوء. هنا هون على الحديقة أنا وتسنيم بدها تلعب شوي. الشمس كتير نار، كتير شوب اليوم ما شاء الله. ما عاد نعرف والله يا جماعة بنشتي اللي بنصيف نحن، بس الجو كتير حلو اليوم عن جد. يلا حبيت صور لكم هالفيديو كتير يكون عفوي، أتمنى يعجبكم. تسنيم آدم، هي آدم، تسنيم. آدم معك. تسنيم. هون يا صبايا استوت اللحمة وثردت الخبز هيك بالصينية. وبعد ما ثردت الخبز هيك راح احط مرقة البامية والبامية واللحمة وشوية رز. عن جد طلعت طيبة كتير كتير، وجربوها وعطوا رأيكم بالتعليقات. وهي صار منسف البامية جاهز هيك بهالشكل هاد، طيبة كتير طلعت. بتمنى تجربوها وتعطوا رأيكم بالتعليقات. سلمي على الكاميرا تابعين. وهي تسنيم. ولهون شو بيكون؟ خلص معكم فيديو، لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. و bye.